السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دائما فورماتير رحمن يحيى في إبيزود جديدة تاع لا فورماسيون HTML CSS. لا ديرنيير فوا تعلمنا كيفاش بوزيسيونيو ان إليمون في لاباج تاعنا، عرفنا كالك كونسيبت تاع لا بوردور كيفاش نديروها، عرفنا كيفاش نديرو لا مارج تاعنا، عرفنا ثاني البادينغ وشنو هو، وبيان سور عرفنا كيفاش موديفي لا لونغور لا لارجور تاع ليليمون تاعنا. واليوم ان شاء الله راح نبداو ليبيزود جديده بكونسيبت جديد. قلت لكم الخطره اللي فاتت بلي ما راح نوليو نديرو دي انستركسيون وحده بوحده ونديرو دي زيكزامبل عليها. هاد الخطره راح نحكمو اون باج ونبداوها من ا للزد، نروحو ايطاب بار ايطاب بيان سور نخدموها كاع كيف كيف. في الفيديو تاع اليوم ان شاء الله راح نبداو نخدمو لابال الفوقانيه اللي فيها المنيو تاعنا. هذا واش راح نديرو وشنو راح نديرو ان سكرولينغ منيو، واش راح يكون منيو سامبل، يكون منيو شويه شباب. هاوليك ليكزامبل. بهاد الخطرة راح نروحو شويه رابيد باش متكونش طويله لا فيديو، وانا راه فايس HTML درناهم ديجا خاطر الحاجه الاولين هادو تعرفوهم ديجا التايتل واللينك وكايتيك. داخل بودي راح نديرو ديفيزيون اللي راح تكون المنيو تاعنا، نعطيو لها لا كلاس المنيو. واش عندنا داخل المنيو تاعنا؟ الحاجه الاولى كايتيك عندنا اللوغو هذاك سيلاك، كتيبه برك نديروه ان تيتر H1 نكتبو فيه سيلاك ونعطيلو لا كلاس تاعو نسموها واش حبينا، نديرو له لوغو باش نقدرو نعيطو لهم بعداتيك. موراها نديرو اون ليست تعرفوها UL فيها لي زيليمون تاع ال نديرو 4 إليمون. عندنا فورماسيون ايفينمون نوض كلوب وشتنا تاني بروجي، صافي عندنا 4 إليمون. نديرو 4 لي ال شاك ال نكتبولو واش رانا حايبين نكتبو داخل ليليمون هذاك. عندنا فورماسيون ايفينمون ليفينمون، عندنا واش درنا تاني، درنا الكلوب تاعنا نوض الكلوب من بعد تيك بروجي. نورمالمون درنا نديرو بروجي. برك عندنا نوض الكلوب هادي نديروها هي الاولى، صافي نحطوها من الفوق نونجستريو كيما راهو هكايا ونروحو نشوفو كيفاش هو رايح يخرج لنا. اذا تروماركيو هاولي كيخرج لك ان تيتر سيلاك داخلو ليست فيها 4 لي زيليمون. بصح شنو حنا داخل هاد لي زيليمون هادوما لازم شاك إليمون نديرو اون ليست واحده اخرى، يعني حنا يكونوا فيها لي زوبسيون هادوك نديرو ليست واحده اخرى فيها 4 إليمون ولا 3 ولا صا ديبون نتوما واش حبيتو. نديرو باغ اكزومبل 4 لي زيليمون داخلهم نديرو واش نحطو داخلهم نديرو زعما نطرق كليب واش فيها انفورماسيون، فيها لي مومبر نديرو مومبر، فيه تاني واش فيه فيه ليستوار تاعنا نكتبو ليستوار. مهم باغ اكزومبل نديرو هاد ليكزومبل تاعنا نحطو هاد لا ليست دوزيام فيهم كاع يتيك. راح يوليو عندنا 4 لي زيليمون، شاك إليمون فيه ليست واحده اخرى لداخل. هاولي كيفاش يخرج لنا. انا راني موجدو ديجا نروح نكوبي لي راني موجدو ونحطو اللي فيه الكتيبه جي سارت هذاك كان كتيبه غلطه برك. هاولي كيفاش يخرج. دوكا هنا سي بون فريناه مع HTML مفيهش حاجه كبيره. هذا واش فيه دوكا نروحو CSS هو الصح. الحاجه الاولى في CSS دائما بيان سور راح نبداو بالبودي تاعنا. واش راح نديرولو؟ عندنا نديرولو المارجين تاعو راح يكون 0، بادينغ كيف نديرها 0. وعلاه نديرهم 0 باش ميخليش اسباس قاعدتك. واش عندنا فونت فاميلي نبداو لي كريتير يجي بار ديفو ماشي شابه راني موجود انا هادية. عندنا تاني الباكراوند نديرولو لينيير غراديون. هادي واش راح يدير واش يدير ان كولور ديغرادي، تبدا زعما زرقا بعد تبدا تولي بيضا ولا كولور. نديروها غريب نديرو حاجه نديرو كري هاوليك هاد النيمير هاني وشتو مع البيض. عندكم فيزيو ستوديو كي تحبوا تبدلو كولور حط برك لاسوري فوق لا كولور تاعك تجي كولور واحده اخرى.
اسمحولي نديرو فيرغيل بيناتهم هاوليك هكدا. الدوزيام نديروها بيضا اف هاكا فريناه مع البودي. نونجستريو نروحو نشوفو الاخر تاعنا كش راح يولي. راه تبدل كتر ماركي الكتيبات تبدلت، والفون تاعي ليك من تحت راه شويه قليل الفوق راه ابيض. دوكا نروحو نبدلو الميني تاعنا. رانا دايرين كلاس اسمها ميني صافي نديرو ان بوان ميني. كيف نعطيولو المارجين والبادي زيرو، يعني تاعنا يكون كوتي ميكونش نص ولا. عندنا الهاي تاعو شحال يكون، نديره باغ اكزومبل 60 بيكسل ولا. من بعد شوفو نتوما شحال حبيتو ديروه. بيان سور لا كولور باغاونط فوالا تاعنا، انا خيرت هاد لا كولور راح تكون قريب البيض. عندنا تاني لا كولور تاع الكتيبة، درت لها كولور اللي هي بلو فونسي. راح نشوفو كيفاش يولي اللوحة تاعنا. هاوليك جاني لابونت تاعي تاع الميني، بصح مازال ما فيها والو، وهادو راهم خارجين عليه. دوكا لازم ندخلوهم ولازم نستفوهم. الحاجة الأولى حنا نديروها هي نموديفيو اللوغو تاعنا. واش راح نديرولو؟ الحاجة الأولى نديرولو فلوت لفت. فلوت هادي وشنو هادي؟ تقول شي عفسة تاع بوزيسيونمون تاعو، مهضرناش عليه الخطرة لي فاتت، مي نهضرلكم عليها انا رابيدمون. فلوت معناتها فلوطون، كي دير لها لفت ليليمون هذا راح يروح يحكم لاغوش ماكسيموم واش يقدر. معناتها اذا ما كانش اليمون قبلو يحكم يلصق في لاغوش كاعيتك، اذا كان اليمون قبلوش يجي تستف موراه. هاد العفسة باش تستف دي زيليمون مليحة تحتاجها. وكون كنديروهم قاع فلوت لفت واش راح يجيو يتستفوا واحد مره واحد. بيان سور نعطيولو المارجين صغير، ولا نديرولو مارجين زيرو، نعطيولو ان بادينغ صغير راح يكون 20 بيكسل باغ اكزومبل في لا اوتور و 30 بيكسل في لي كوتي لا دروات و لا غوش. واش عندنا نديرولو اللوغو تاعو تاني، نبدلولو لا كولور نديروها زرقا تاني، نديروها زرق فاتح شوية. بعد نشوفو لا كولور لي تساعدنا. دوكا نزيدو نروحو تاني نحكمو لي زيليمون الاخرين هادوك لي ال اي تاعنا. لي ال اي تاعنا كش نعيطولهم راهم داخل. كنفيريفيو لهنا صايبو عندنا لا كلاس ميني داخلها يو ال داخلها لي ال اي. بصح انا كون نعيط ديريكت لي ال اي واش راح ندير؟ راني نحكم هادو و ميم طون نزيد نحكم هادو. انا ماذا بيا لا ماذا بيا نحكم غير هادوما. صافي كاين واحد لاستيس صغيرة واش راك دير؟ طيط الميني تاعك لا كلاس تاعك ولا دير هادي واش معناتها؟ تروح تحكم لي زونفون تاع الميني سوا معناتها لي ال اي ولا لي يو ال اللي راهم سوا تحت ميني. وكال دير اسباس وتكتب ديريكت يو ال يدي كاع لي يو ال اللي راهم تحت ميني. بصح كي دير هادي انفيريور ولا سوبيريور ومن بعد دير يو ال يديها اللي راهم سوا تحتها لي زونفون ديريكت كيما يقولون. غنديرو ال اي معناتها واش راح يروح يدي هادوم لي ال اي الاولين. عندنا مينو من بعد تحتها واش كاين يو ال، تحت يو ال واش كاين ال اي. هادو الاولين ما يروحش يدي هادوم، باش يدي هادو لازم دير انفيريور يو ال انفيريور ال اي واحد اخر. كيف نعطيو لهم فلوت مارجين بادينغ كولور كيما الاخر. تمام نونجستريو نروحو نشوفو كيفاش ولا اللغة تاعنا. هاوليك راهم تستفو لهنايا وحدة قدام وحدة وجاونا هكا. دوك واش عندنا نديرو؟ لازم نحيو هاد لي بوان وهادوما نخبيوهم. هادوما لازمش يبانو غير مور ما نحطو الكيرسور تاعنا باش يوليو يبانو. ساهلة نمشيو على عندنا باش نحيو لي بوان هادوك نعيطو لي يو ال
يبقى تاعنا نقولو بلي ما فيهاش دي بوان. كيفاش نقول بلي ما فيهاش دي بوان؟ نديرو ليست ستيل تيب، نديرو لها ياك وكالتهم ماركي هنا تصيبو سكوار هكا سيمبول و مكاش هنايا سكوار واحد يدير دي كاري صغار، ولا حنا نديرو نون هكا مكاش قاع يتك. وراها واش عندنا تاني؟ قلنا نخبيو الاخر. عندنا لا كلاس هاد لي زيليمون ال لازم نحطوهم داخل اون كلاس بيان سور، نعيطولهم نسميها سيب مينو، نديرهم قاع كيف داخل لا كلاس وحده باش نعيطولها خطرها برك هيك. نعيطولها في سي اس اس، نكتبو كيف هنا سيب مينو. واش نديرو ديسبلاي نون. ديسبلاي نون واش معناتها؟ ديسبلاي لافيشاج نون معناتها مكاش افيشاج، معناتها ميبانش قاع هاديك. نونجستري بيان سور. راح نشوفو الاخر تاعنا اكزيكيتيو هاهيك لي بوان راحو، وهذاك سيب مينو قاع لي زوبسيون دوك راحو كومبلي ماهمش يبانو. بصح حنا مادا بينا كي نحطو لاسير يبانو، باش يبانو واش لازم نديرولهم. كاين واحد العفسة واسمها هوفر. هوفر واش معناتها هوفر؟ ديرو مينو نفيكسيو يعني على الاي ونديرو هوفر. وراها نديرو ساب مينو. واش معناتها هادي؟ كي دير هوفر معناتها كي تحط الكورسور تاعك على ليليمون هذاك، واش راح يدير كي تحط الكورسور على هاد ليليمون اللي راهو اغوش يابليكي هاد لي انستركسيون راك تعطيهم له على ليليمون اللي راهو ادروات. معناتها كي نحطو الكورسور على الاي واش يدير؟ يموديفي لي ساب مينو. ساب مينو معلوم كيفاش كان الديسبلاي تاعو كان نون مكانش يبان. دونك حنا نبدلوه نردوه اونلاين بلوك. واش معناتها اونلاين بلوك؟ معناتها بون كاين لافيشاج لي زيليمون يكونو اما نون مكاش، اما يكون اونلاين ما تيحكم تخوشي اون لين كومبليكي مع لي باراغراف، ولا يكون ان بلوك. ان بلوك يجي تخوشي ما بين اون لين و ان بلوك، هو ان بلوك بصح واش موديفيابل، يجي تخوشي اون لين بصح ما يحكمش قاع لا لين، يقدر يحكم اون بارتي من لا لين دي ان بلوك. واش نديرولو تاني؟ نعطيولو لا بوزيسيون تاعو. بوزيسيون باش تجينا ساهله نديرولو بوزيسيون ابسوليت. بون مع الاول نسينا عفسه لهنا، نديرو هنا بوزيسيون ريلاتيف الفوق باش وشنو لا بوزيسيون تاع هاد الساب مينو نعطيوها بارابور لهاد الالي دايما بارابور ليها، صافي هي تخشي تكون ريلاتيف بارابور ليها. باش انا كي نديرولو توب 100% توب 100%، كي نديرولو توب 100% واش راح يدير لنا؟ هو يحكم هاد ليليمون يجي سوا في لافان تاعو. توب معناتها اذا درتلو توب 0% معناتها يطلع الفوق هكا، معناتها شحال ليسباس راك تخليهولو من الفوق كي تقولو توب. اذا درتلو 50% يحكم النص تاع الالي خاطر راهو ريلاتيف بارابور الالي. كي ديرلو 100% يجي سوا تحتو. صافي حنا نديرولو توب 100%، نديرولو لافت 0% باش يجي سوا معاه اني في كولون وحده. واش نزيدو الويد عاد تاعو كيف نديروه 100% باش يجي قد ليليمون الالي هذاك اللي فوقو. نروحو نشوفو نورمالمون جيسترينا انيسياليزيو نحطو لاسيري هاي كل ما تحط لاسيري يخرجولك لي زيليمون الاخرين من تحت، يخرجلك الساب مينو هذاك من تحت. وشنو ما يخرجو صاموش يخرجو الكاري تاعهم، حنا مادا بينا ممكن يخرج الكاري تاعهم. دونك واش نديرولو؟ نروحو ساب مينو الي معناتها لي الي اللي راهم داخل ساب مينو واش نعطيولهم باغا نعطيولهم ان كول كولور. نروح نديرو كولور مانيش شايف نسيتهم قاعد لي كولور اللي ديتهم نديرو برك خلاص.
نشوفوها بكري. واش نعطيلو؟ نديرولو بوردر تاني صغير من الفوق، بوردر توب يكون فيها 2 بيكسل سوليد، فيها جري كلار. نجستريو نروحو نشوفو. هاذيك دخلت لنا كاريات هذوك بوموش يخرجو مليح، دوك نعاودو ريكليهم. نديرو لهم كيف البادينغ كيما الاخرين، 20 بيكسل من الفوق، 30 بيكسل في لي كوتي. تاكس تاعهم نديرو تاكس الاين سنتر، تاكس الاين سنتر هادي جديد تحكم الكتيبة ترجعها في الوسط. نديرو تاني لاكولور، بون نبدلو لاكولور خاطر راهي بزاف فونسي، نديروها كلار. هادو نونجستري ونروحو نشوفو. هاذيك سيكم تقم ابيبري. بقالنا هاد الديكالاج، منين راهو يجي هاد الديكالاج نبداو نفيريفيوه. بون ليرور راهي مادام هو الديكالاج شوية على دوات متاع اما كاين ان بادينغ ولا كاين ولا اللف تاعنا هاديك راهي ماشي 0%، هاديك راهي 0%. صافي نروحو نفيريفيو. نسينا باش نديرو بادينغ، هاديك هي. انا نزيدولو بادينغ برك، بادينغ 0. بون نوريكم برك كيفاش تفيريفيو الغلطات تاعكم عادية. انجيسيت بصح منينيسياليزيش، نزرعها هادشي هكاك. باش تحبو تفيريفيو الغلطات ديرو هنا اسبكت، تجيكم عادي روحو ليليمون وفيريفيو لي بادينغ تاعهم كاع. بون هادو راهم كاع كيف حنا حايبين نحوسو هداك لي موش يبان مليح. باش نجبدوه نروحو لهنا، هاوليك بودي ديفيزيون ايال داخلي ال اي كاين هاوليك سب منيو، هذا نكليكيو عليه يخرج لنا السياسة تاعو لهنايا. نروحو ديسبلاي، هاوليك ديسبلاي نون نحيو لها كانت مكوشية نحيو لها عادية باش تولي واش تيليميني هذا السيليكسيون او ولا يبان. هاوليك ولا يبان. واش نديرو نعبزو على هادي نروحو نفيريفيو كش راهي. هاوليك كترا ماركي تصايبو اي سب منيو عندو بادينغ، هاوليك الفال مع تاع بادينغ عندو في لاغوش بادينغ صغير. دوكا حنا رجعنا زيرو مازال مينيسياليزينا برك، نروحو نيسياليزيو. هاوليك راه راح البادينغ هذاك ولا يجي سوا تحتو زيرو. كملو دوكا حايبين دوكا نزيدو نشبحو شوية الحالة. نورمالمون هاكا سي بون، واش انا فريناها. بون حبينا نرجعوه كيما عادة تاع قبيل. نديرو هاد البوردر الصغير هذا يخرج من الفوق لهنايا. كيفاش نديروه؟ نروحو اللوحة تاعنا هاديك راهي لي ال اي يا اخي معناتها هادي كيما راهي الصورة هادي. كوبي ورا هاذيك منيو ال اي نديرو لها هوفر. بصح شنو هاد الخطرة يطابليك عليها صافي منزيدوش نكتبو عفسة من هنايا. مادام يطابليك عليها نديرو لها بوردر توب، نديرولو 5 بيكسل باغ اكزومبل، نديروه سوليد، نعطيولو كولور قري باش عفسة، نديرولو كولور فونسي شوية من هادا. هادي بزاف فونسي نديروها هاكا. وشنو عندك كل ما هنا راح يزيد ان بوردر نجيسيو هاكا باش تشوفو. مشات لناش فوالا على جال ليسباس هذا هاوليك كترو ماركيو هنا ماسمش تخلو جامي تخلو اسباس هذا، كاين بزاف لي يغلطو فيها خلو ليسباس تولي دير ايرور. هايليك راهي جات لنا. قلت راهم ماركيو كل ما يجيه الفورماسيون هادي تهبط شوية، ليك الكتيبة تهبط كلش يهبط شوية ديكالا. وعلى خاطر زدنا ان بوردر صغير، زدنا بوردر صغيرة صافي واش لازم نقصو من البادينغ. زعما كان عندنا البادينغ شحال كان قبيل 20 30 معناتها كان من فوق 20 وزدنالو بوردر ولا 25 ولا عندنا اسباس تاع 25 صافي من فوق لازم نبدوها 15 بيكسل. الضروات نخلوها 30 من تحت 20 اغوش 30.
كان نونجستري نعاودو فيريفيو. هاي دوكا يجي سوا مش قاعد يصير هداك الديكالاج هداك. دوكا نموديفيو هادو تاني، هادو مادام بيان كان هبط لاصدوري نحط فيها تزيد تموديفي هادي تاني. كيفاش نديروها؟ كيف لا برك ماشي مينو ال اي راح تكون هنا كيما هادي سير مينو ال اي، سير مينو ال اي الهوفر تاعها هايليك. بوردر توب كيف البادين كيف نزيدو لها باغراوند كولر، نبدلو لها لا كولر تاعها برك، نديرو لها كولر شوية حمقا. هاي نونجستريو نروحو نفيريفيو. هايليك راهي بزاف حمقا بون مليحة. برك الكتيبة ماهيش تبان، ندير الكتيبة بالبيض باش تولي تبان. نحط الكتيبة بالبيض كولر ويت. هاكا راهي تبان. البوردر موش يبان، هو كان بوردر برك لا كولور تاعو كيما الاخر. نديروه باغ اكزومبل كحل باش يبان مليح. هكذا نعاودلك نرجع واحد كحل. دوكا سي بون انا كملنا كلش. بقات عفسة كتروماركيو فهادي راهي فيها طونزيسيون صغيرة، هادي باش نديروها نزيدو انستركسيون صغيرة. وين نزيدوها فيهم قاع يتيك نديرو طونزيسيون نعطيولها الوقت تاعها 0.3 سيكوند باغ اكزومبل. عفسة صغيرة برك صغير. وشنو منحطوهاش قاع لهنا؟ نحطوها في لي هوفر ونحطوها في وين ما كانت هوفر، معناتها العفسة اللي تموديفيات كيما هنا سيب من ال هوفر نديروها لهنا تاني. وعلى هكا ديرها لهنا برك راح تضرب الوقت كي تحط لاسوري، بصح كي تنحيها تروح تمتم. حنا باش متروحش تمتم نزيدو لها لهنا تاني كيف هادي نزيد لها عندنا هنا تاني. نونجستريو نروح نشوفو كش ولا هذا القديم. هذا راهو ديراك كي نينيسياليزيو هاوليك يولي بالعقل. وكان نقصولها بزاف لو طون تبان. باغ اكزومبل هاديك 0.3 قاع يتيك نردوها 0.8 هاوليك قاع ولا 0.8. نونجستريو فيريفيو تصيب بلي تروح بلا عقل. دوكا يتبدل لا كولور بلا عقل. هنايا كملنا لابارتي تاعنا نورمالمون اخر سوا كيما هذا. ما نسينا حتى عفسة ان شاء الله. الخطوة الجاية نكملو لاباج نديرو المين تاعها، من بعد نديرو دي بارتي دي سيكسيون فيها، نديرو في لافان قاع الفوتر تاعها. هكاك نكونو درنا اون باج من الأ للزاد، وان شاء الله تكونو تعلمتو مليح في هاد الفورماسيون تاعنا. دوكا نخليكم مع دي زيكزامبل صغار على دي مينو واحد اخرين تدير منهم دي زيدي هكا دي ديزاين. و بيان سور اذا عندكم دي كاستيون راح حطوهم لنا في لي كومونتير باش نريبونديو لكم عليها الخطره الجايه. وابونيو تاني في لاشين يوتيوب تاعنا باش اذا كانوا دي فيديو جدد ان شاء الله هم جايين دي فيديو جدد يخرجوا لكم دي نوتيفيكاسيون تشوفوهم قاعدين. يعطيكم الصحه.